رشدي ما يقدرش يحف برا، يجي يحف عندي في الصالون تاعي. واش من coupe راك حايب؟ coupe تاع رونالدو. رونالدو. coupe تاع رونالدو.